السلام عليكم اعزائي التلاميذ. اذا غادي نبداو اول درس بالنسبه لاولى باك علوم تجريبيه اللي هو لا لوجيك. فالشرح غادي يكون بالفرنسيه عربيه باش كلشي يفهم. نوسيون دو لوجيك، نوسيون اي مفاهيم المنطق. اذا غادي نبداو اول مفهوم ديال المنطق اللي هي لا بروبوزيسيون. بروبوزيسيون alors la définition d'une proposition. On appelle proposition tout énoncé mathématique ayant un sens et qui peut être vrai ou faux. Passe ces deux en même temps. La proposition اللي كنقصدو بها العبارة. alors العبارة شنو هي؟ العبارة كنسميو عبارة كل نص رياضي اللي كيحمل واحد المعنى، عنده معنى اي هذا المعنى ممكن يكون peut-être vrai اي ممكن يكون صحيح او فو اي ممكن يكون صحيح او خطا. اي باسي دو او ميم طون اي ما يمكنش يكون صحيح وخطا في نفس الوقت، اما صحيح اما عباره خاطئه. اذا غادي ندوزو لي زيكزامبل باش تفهموا اكثر. لي زيكزامبل دونك ليكزامبل لو بروميير اكزامبل بي. دونك العباره بي اللي عندنا فيها 2 بلس 3 ايكال 5. الوغ غادي نشوفوا هاد العباره واش هي صحيحه او خاطئه. دونك نتحققوا واش فري او بيان فو. الوغ 2 الا جينا نحسبوا 2 بلس 3، 2 بلس 3 سي ايكال 5. دونك سي لي elle est vraie. Alors cette proposition est vraie. Donc la proposition P est l'oula est vraie. Donc la deuxième proposition Q moins 7 supérieur à 0. On a moins 7. Moins 7 c'est un nombre négatif. Alors, et on sait que tous les nombres négatifs sont inférieurs à 0. Alors, moins 7 فهو عدد سالب. كنعرفوا بأن جميع الأعداد السالبة فهي كتكون تحت الصفر أو أصغر من صفر. Donc, moins 7 هنايا عندنا supérieur strictement أي أكبر قطعا من صفر. Donc, هاد العبارة اللي فوس خاطئة. R. Alors, R, la somme de deux nombres impairs est un nombre pair. أي مجموع عددين فرديين فهو عدد pair أي موجب. دونك إلا خدينا باش نفهمو أكثر دو نومبر امبير إمتى كنقولو عدد فهو عدد فردي. ألوغ العدد إمتى كيكون عدد فردي؟ كل عدد كيتكتب على شكل. ألوغ غادي نكتب هنايا 2 فوا ك تيل كو ك بحيث ك كينتمي للمجموعة زد. دونك مجموعة الأعداد الفردية فهي اللي كتكتب على شكل 2k بحيث ك كينتمي للزد. أي مجموعة الأعداد الفردية اللي هي كتكتب على شكل 2k بلس 1 2k زائد 1 بحيث هاد ك كينتمي للزد. أي كمثال ممكن نعطيو 1 3 5 7 9 11 اكسيتيرا الى اخره. هذه هي المجموعه ديال الاعداد الفرديه، هي اللي كتكتب على شكل 2 مضروبه في ك زائد 1 بحيث ك كينتمي للزد. هذا الامثله ديال الاعداد الفرديه. الوغ ندوزو دابا الاعداد الزوجيه. الاعداد الزوجيه هي الاعداد اللي كتكتب على شكل 2 ك بحيث هاد ك كينتمي للزد. الوغ الزد هي مجموعه الاعداد الصحيحه النسبيه. الصحيحه النسبيه اي اللي كتحتوي على الاعداد ديال نومبر بوزيتيف اي ديال نومبر نيجاتيف. كمثال الاعداد اللي كنهضروا عليهم دابا هما الاعداد الموجبه الاعداد الزوجيه. دونك 0 2 4 6 8 10 اكسيتيرا. الوغ باش نتحققوا من هاد العباره واش صحيحه ولا خطأ. لا somme de deux nombres impairs c'est un nombre pair. غادي ناخدو مجموع عددين فرديين، غادي ناخدو جوج اعداد الفرديه. الوغ كمثال غادي ناخدو العدد 1 دونك اي 3. الوغ 1 plus 3 c'est 4. La somme de deux nombres impairs alors égale à 4.
4 c'est un nombre pair. Alors 4 فهو عدد زوجي. donc la somme مجموع عددين فرديين فهو عدد زوجي. donc هاد العبارة فهي عبارة صحيحة. donc c'est une proposition vraie. alors ننتقل دابا les opérations sur les propositions. alors عندنا table de vérité أي جدول الحقيقة. donc غادي نبداو soit P une proposition affecte à P le nombre 1 ou V, C il est vrai et 0 ou fausse, c'est-à-dire F, C il est fausse. donc جدول الحقيقة ليكن P عبارة كنأفكتيو لها اي كنعطيوها P كنعطيو ل P لو نومبر P اللي هو الرمز ديال العبارة. الوغ كنعطيو ل P العدد 1 او V الا كانت هاد العبارة صحيحة، سيتادير الا كانت فري. وكنعطيو ل P صفر او لا F الا كانت خطأ. دونك غادي نجمعو هاد المعلومات في جدول اللي هو جدول كيتسمى لا طابل دو فيريتي. الوغ P عندها جوج رموز. دونك هذا هو الجدول ديال الحقيقة. الوغ الا كانت عندنا بي صحيحة اي العبارة صحيحة، اما كنرمزو لها ب 1 او بيان في، اما ب 1 او بيان في سيتادير فري. الوغ الا كانت عندنا خطأ دونك كنرمزو لها بصفر او اف. دونك اما صفر او اف. الوغ غادي ندوزو المحور الثاني او غادي ندوزو النقطه الثانيه اللي هي لا نيغاسيون دون بروبوزيسيون اي النفي ديال واحد العباره. دونك ديفينيسيون ديال négation d'une proposition. soit P une proposition, la négation de P est la proposition notée P bar ou non P ou bien non P. alors il est vrai C et seulement P est fausse. donc كتكون صحيحه اذا وفقط اذا كانت P خاطئه اي العكس ديالها خاطئ. لا نيغاسيون نرجعوا لا نيغاسيون. لا نيغاسيون هو النفي ديال العباره. الوغ الا خدينا اللي تكون P الا خدينا P هي عباره، الوغ النفي ديال هاد العباره كنرمزوا ليه اما ب P بار او نون P او لا بهذا الرمز. دونك النفي ديال العباره كتكون صحيحه الا كانت اذا وفقط اذا كانت P خطأ. alors la table de vérité de P bar الا كانت عندنا P 1 فيها 1 c'est-à-dire صحيحه، alors P bar donc خطأ c'est-à-dire 0. الا كانت P خطأ donc la P bar ou bien النفي ديال هاد العباره فهي صحيحه اي العكس. دونك غادي نعطيو امثله. alors des exemples امثله. alors P العباره الاولى الا كانت عندنا alors العباره الاولى الا كانت عندنا 3 appartient à Z، هذه هي العباره الاولى. alors 3 appartient à Z النفي ديال هاد العباره اي العكس او الضد ديال العباره الاولى كتنتمي للزد. دونك النفي ديال تنتمي لا تنتمي c'est-à-dire 3 n'appartient pas à Z. P bar هي 3 n'appartient pas à Z. alors H 4 plus 5 égale 9. donc la négation de cette proposition H bar c'est 4 plus 9 il est différent de 9 أي النفي ديال تساوي تخالف. Q 3 fois 8 inférieur à 11 alors Q long bien Q bar 3 fois 8 supérieur ou égal à 11. donc النفي ديال inférieur strictement أصغر قطعا هو أكبر أو تساوي. إذا غادي نتوقفوا هنايا من بعد غادي نكملوا الفقرات الأخرى.